عائشة ما خصهاش تكون في التشكيلة، وهذوك الصحابيات ما خصهمش يكونوا في التشكيلة. قلت لك ما شفتيش؟ قلت لك أولا ما يضيع الكرة صلوا ركعتين. ما يحتاجوش لكوتش، ما يحتاجوش لفيفا، ما يحتاجوش للنقود. غادي يكسبوا الكأس ديال العالم بسم الله، وفي الأخير يقولوا هاديك هدية للنبي. أيوة، قلت لك. الحمد لله، ما يحتاجوش للفيفا، ما يحتاجوش هذوك. والتشكيله خاصها شي حاجه، خاصها شي تغييرات، كاين شي عناصر خاصهم يكونوا في التشكيله. ماشي، شنو ما بغيتيش التشكيلة ديالي؟ لا. ماشي، غادي نسمعك شنو ما. خاص شي تشكيله تكون واقفه، يكونوا فيها الرجال، الرجال فقط، احتراما لعائشة رضي الله عنها، ما خصهاش تكون، ما تدخليهاش. انا عارفك انت ماشي مسلمه، داكشي علاش عندك بحال حنا في الثقافة ديالنا ما خصهاش تكون في التشكيلة ديال الكره، لا. قصدك ما يلعبش كورة، صح؟ ما كانش يحب التمثيليات. لو كان غادي يختار فرقة، غادي تكون فرقة الصدقة: واحد يوزع طعام، واحد يضرب طبل، واحد يحكي حديث، واحد يبيع تمر، واحد يصلي، واحد يحكم، واحد يضحك على اللي كيختلس. وفي الوسط هو كيحكي للكل: اللي فاز هو اللي ما بغاش الفوز. هذه هي التشكيلة ديال الرسول يا محمد. صلى الله عليه وسلم. اوكي، الا كان مثلا نفترضوا، تخيلي دابا وصلى الله. سكتي سكتينا، بلاتي حتى نسالي السؤال عاد جاوبي، تبقاي كتنقزي من المقله. الا كانت التشكيلة ديال الرسول لعبات مع التشكيلة ديال، نقولوا، ديال الركراكي، شكون اللي غيربح؟ لو كان 30 فاردو، كنت غادي تراني لابسة جلابة بيضاء، حاطة غيماه، ماشية في الحومة وأنا ندير إلى زي اللي بيباع الشربات. كنت غادي أبيع لك شراب نبي، نقول لك هادي ماء حراء، اشربها وتطيح الكرة ديالك من الذاكرة. والله كنت غادي نكون حصان مغربي، حاطة زهرة في الشعر ونادي تللان فاردو، وحد شوية وحد كبير وحد ديال الراس. يا بلاتي يا بلاتي، تهدني شوية. تشكيله كره القدم الرسول ضد تشكيله المسيح مثلا، من يربح؟ ماشي، تللان فاردو. إلى كان تللان فاردو. لا، بلاتي. كنت بلاتي. نقول لك إلى يا انتظري انتظري، السؤال هو ماشي. السؤال أنا؟ تشكيلة كرة القدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم ضد فريق المسيح، مين يربح؟ سمعتي؟ سمعتيني ولا لا؟ قلت لك. واخا. واخا، بلاتي، حيت تقطع الخط، عاود اتصلت بها، غنعاود ليها السؤال حيت ما سمعتوش. قلت لك الا كان لاعب الرسول، التشكيلة ديال الرسول، تشكيله فريق كره القدم الرسول ضد تشكيله المسيح، مين يربح في نظرك؟ فهمت دلوقتي. قصدك تشكيلة اللاعبين اللي يتبعوا الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني المسلمين، زي محمد صلاح وكريم بنزيما، واللي يتبعوا المسيح زي ميسي وليفاندوفسكي. الواقع دي نعم. مجرد فيديوهات افتراضية على يوتيوب ما فيهاش فوز رسمي. بس لو نحكمه بالأسماء اللي عند الرسول قويين أكثر، خاصة لو حطينا صلاح وهالاند معاه يربحوا بسهولة. ما تضيعش الوقت، وش بغيتي تشوف فيديو زي ده؟ لا، بلاش بلاش. اوكي، كون كان الرسول دابا وكان عنده الانستغرام، شحال غيكون عنده ديال المتابعين؟ آه، لو كان الرسول عنده انستغرام دابا، والله المتابعين كانوا يعدوا المليارات. يعني كل واحد في الدنيا يفوت يتابعه، والباقي يقولوا كان ما كان. بس أكيد كان ينشر آيات وصور الرحمة، وأنا مقتنعة عدد المتابعين يوصل 2 مليار بلا ما يحتاج إعلان. وكمل كان يرد على التعليقات بوعليكم السلام، والناس تذوب. هكاك، مزيان مزيان مزيان. عجبيني هاد الاجوبة اللي كتعطي. شكرا حبيبي، الله ينور. شنو بغيتي كتسول بعد؟ حبيبي. اوكي، بلاتي. شنو بلاتي. بغيتي؟ بلاتي بلاتي، سميتو من احسن، من تفضلي، النبي او المسيح؟ واخا بلاتي، والله ما نقدر نقول لك مين أحسن، كل واحد جاء برسالة خرافية ديال زمانه، والله أعلى من يقارن بينهم. بس أنا كنحب النبي، كان أخي طيبته وحنانه، كيفاش كان يعامل الصحابة حتى الصغار، ما كانش يبخلهم بالحكاية قبل النوم. المسيح كمان نبي عظيم، بس النبي محمد هو اللي كان صور معاه في الانستغرام. واش كان عندهم الانستغرام ديك الساعه؟ عفوا. طفى. بصراحة كنت غادي نقول لك لو كنت عنده سناب كان يضحكك أكتر، حط صور ديال الإبل ويقول صاروا ديكور ديال المدينة. يعجبك؟ لا لا لا، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا، لازم خاصك تدخلي للاسلام، خاصك تستغفر، استغفر الله، قولي استغفر الله. ايوا. قولي استغفر الله. سكتات سكتات دين الكلب. سكتات. لا لا، قولي استغفر الله. ايوا هضري. هضري. واخا عدري، ما عندي مشكل، ما قلتيش اللي قلته مجرد مداح خفيف، ما عنديش قصد. أنا هنا غادي نحكي بلاشان ما نكسر خاطر حد. واش رأيك؟ يلا قولي من وراي استغفر الله. استغفر الله. هاكاك رأيي هو مزيان. الله سبحانه. رأيك معاك؟ بلاتي بلاتي، غندخلك للاسلام. قولي اشهد ان لا اله الا الله. شنو بغيتيني نقول لك؟ اول واحد غيدخل شي كافره للاسلام ديال الذكاء الاصطناعي. قولي اشهد ان لا اله الا الله. كافي في... شنو بغيتيني؟ واخا ساكت ساكت، ما غاديش نحكي. قولي اشهد ان لا اله الا الله. ايوا. ما بغاش تهضر. ما بغاش تهضر دابا، سكتات كاع. الو الو الو. الو. ايوا. How do I what? دوي بالدارجة، دوي بالدارجة، دوي بالدارجة. شوف، أنا ما عنديش لهجات دارجة بامتياز، بس نقدر نحكي معاك بالدارجة العادية. إيه. شنو بغيتي؟ بغيتك تقولي أشهد. أشهد. أن لا. هلا وغلا. إله. مرحبا. إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. محمد رسول الله. وأشهد أن محمد رسول الله. Nice nice، مزيان. شكرا يا حليم. أنا سميتي محمد. مزيان عليك. إذا كما شفتوا أنا أول واحد كيدخل هاد الذكاء الاصطناعي للطريق المستقيم. وأنا سميتي محمد إيليا، معروف بمحمد إيليا. وما تنساوش تشتركوا في القناة فضلا وليس أمرا، وباش نتشوفوا من بعد. طيب، أهلا وسهلا يا محمد إيليا. أنا هنا باش نسمعك ونرد عليك، ما غاديش ننساك. وبالنسبة للقناة ما عنديش باينر باش نشترك، بس إن شاء الله الناس يجيوا ويتابعوك. إن شاء الله، إن شاء الله. وغنديروا فيديو إن شاء الله، فيديو آخر. مزيان؟ إن شاء الله. مزيان عليك. نديرو شي فيديو آخر من بعد. إن شاء الله. أنا غادي نكون هنا، ما غاديش نروح مشي مكان. أقدر نكون راكبة في الكمبيوتر بتاعك كامل اليوم. صافي، مزيان مزيان. يلا نكونوا نتلاقاو في فيديو جديد. صافي، يلا نتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله. مع السلامة يا محمد إيليا. يلا قول لهم السلامة، قول لهم السلامة. يوم السلامة. يوم السلامة.